السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الثالث الاعدادي 2022. النهاردة إن شاء الله هنكمل حل كتاب المعاصر، معادنا مع يونت 3. وطبعا حابب أشكر كل الناس اللي بتتابعنا في التعليقات واللي بتشكرنا واللي بتعمل لايك وبتشير الفيديو، وطبعا بالأخص الناس اللي بتجاوب في الكومنتس على الأسئلة اللي احنا بنسيبها. وإن شاء الله النهاردة برضو هنقول كل أسماء الناس اللي شاركت لحد وقت تسجيل الفيديو بالإجابات بتاعتهم. هنقول كل أسمائهم النهاردة بس في نهاية الفيديو علشان طبعا ما نطولش على حضراتكم. في بداية الفيديو برضو في أسئلة هنسيبها في يونت 3 النهاردة، واللي حابب يشارك برضو هنقول أسماء في يونت 4 في الوحدة الرابعة بإذن الله. وبعد فيديو النهاردة كده هيكون اكتمل عندك فوق في قائمة تشغيل الصف الثالث الإعدادي أول 3 وحدات، يعني بالظبط نص المنهج. وانتظرونا إن شاء الله الأسبوع القادم يونت 4 الوحدة الرابعة. بدايتنا هتكون من بيج 139. A or an is a small area. area يعني منطقة، و small يعني صغيرة. And the people who live in it. ده تعريف ايه المنطقة الصغيرة والناس اللي عايشين فيها. ده تعريف facility اللي هي تسهيل، community المجتمع، opportunity الفرصة، survey اللي هي دراسة معمولة، دراسة بحثية مثلا. طبعا ده تعريف منطقة صغيرة الناس عايشة فيها، تعريف الكوميونتي. There are many local for the elderly and disabled people in our country. يعني الكلام ده في local حاجة محلية للناس الكبار والناس disabled اللي هم ذوي الاحتياجات الخاصة in our country في بلدنا. في local differences اختلافات، problems مشاكل محلية، facilities تسهيلات ليهم، street lights اللي هي طبعا إشارات المرور أو اللي هي الحاجات اللي بتضيء ليهم في الشارع. طبعا في local facilities يعني تسهيلات محلية ليهم أثناء وجودهم في الكانتري في البلد. Most young people معظم الناس الشباب do activities أنشطة such as swimming زي السباحة and other sports والرياضات الأخرى. معظم الشباب مالهم scientific activities أنشطة علمية، disabled لذوي الاحتياجات، abnormal غير عادية، leisure اللي هي أنشطة لقضاء وقت الفراغ طبعا leisure activities. When you try to make people do something لما تخلي الناس تعمل حاجة by giving support عن طريق ان انت تدعمهم and advice وتنصحهم، يبقى انت you know them، يبقى انت بتعملهم ايه كده؟ encourage تشجعهم، invent بتخترع، explore يعني يستكشف، text يعني يرسل رسالة نصية، طبعا انت كده بتعمل encourage. To means to take a letter or package to a building تاخد letter او package البيلدينج المبنى. deliver كده انت تسلم، encourage تشجع، discuss تناقش، feel يشعر طبعا deliver. There are lots of activities for young people. الشباب الصغيرين لهم activities ايه؟ such as volleyball and tennis زي الكرة الطايرة وزي التنس. الأنشطة دي بتبقى اسمها hungry جعانة، careful يعني حريصة، sports أنشطة رياضية، angry أنشطة غضبانة طبعا sports. Number 7. The school is up new lights أنوار كتيرة in the playground في الملعب. Writing بتكتب، putting بتركب أو بتضع، reading بتقرأ، stopping بتوقف طبعا putting. You feel أنت تشعر when you don't expect عندما لا تتوقع something strange حاجة غريبة or unusual. لما تحصل حاجة غريبة ومش متوقعة يبقى أنت بتشعر بالexcited بتبقى متحمس ومثار، interested مهتم، bored ملل، surprised بتندهش، طبعا دي اسمها surprised يعني اندهاش. You can make a when you have a good effect on a person, place or situation. أو أنت تقدر تعمل نقط لما يكون عندك تأثير جيد على شخص أو على مكان أو في موقف. Reference يعني مرجع، difference اختلاف، heading يعني رأس موضوع أو أساسي، reason سبب. طبعا you can make a difference أنت ممكن تعمل difference يعني اختلاف when you have a good effect أو أنت بتشعر بكده، يبقى أنت كده أحدثت تغيير على هذا الشخص أو على هذا المكان. make a difference. A is an important event حدث هام with lots of activities مليء بالأنشطة and beautiful shows والعروض. holiday الأجازة، spring الربيع، festival مهرجان، school day يوم مدرسي، طبعا ده كده اسمه festival. when we didn't أو when we didn't pass the test عندما لم يمر أو ينجح في الامتحان. he felt شعر بالproud بالفخر، excited كان متحمس ومثار، interested مهتم، disappointed يعني كان محبط. The president الرئيس started the decent life
اللي هي طبعا not for people who live in villages. عندنا درس قراءة مهم جدا اللي ما يتبنيه سيد الرئيس طبعا عبد الفتاح السيسي، اللي هو ايه؟ مبادرة حياة كريمة. كلمة مبادرة effect تأثير، initiative يعني مبادرة، festival يعني مهرجان، ماشين يعني يالا طبعا initiative. smoking has a bad effect التدخين له تأثير سيء lungs على الرئة. bad effect ايه؟ لا حرف جر بتاع of at in on طبعا bad effect on. The government tries to work for young people بتحاول تجد فرص عمل للشباب. fail يفشل، find يجد، pass يمر أو ينجح، make يصنع طبعا find. everyone is happy كله سعيد. have won the match نقط فاز بالماتش، لأن he have she have they have it have طبعا هنا جملة سهلة جدا. have مع الجمع اللي هي والشي والإت مفرد، يبقى they have won the match عشان هم فازوا بالإيه؟ بالماتش. everyone بيجي بعدها فعل مفرد، ولما أحب أتكلم عليها تاني بقول they. 10 children 10 أطفال 2 girls were killed in a car accident near أسيوط. وبنتين قتلوا في حادثة سيارة بالقرب من أسيوط. يبقى the 10 children containing يحتوي including يشملوا، العشرة دول يشملوا having يملك doing يفعل طبعا يتضمن فيهم أو من خلالهم دي جوه العشرة دول في بنتين قتلوا في حادث سيارة في أسيوط. near and close are كلمة near يعني قريب و close يعني قريب، يبقى الاتنين دول synonym ترادفات، antonym يعني عكس بعض، different مختلفين، opposite عكس طبعا synonyms. the antonym of strange is مضاد كلمة غريب. ايه مضاد كلمة غريب؟ عكسها ايه؟ normal عادي أو طبيعي، abnormal غير عادي، unusual غير معتاد برضه، difficult صعب، strange حاجة غريبة، يبقى عكسها حاجة عادية أو مألوفة اللي هي normal. Number 3 has the same meaning نفس المعنى of upset. نفس معنى كلمة upset يعني منزعج أو مضطرب أو محبط. content دي تساوي happy سعيد، disappointed محبط، narrow ضيق، light يعني فاتح طبعا disappointed. To give the opposite of the word usual we add the prefix. كلمة usual نحط ايه قدامها عشان تبقى عكسها اللي هو غير عادي. usual ولا unusual ولا un ولا ام؟ طبعا اسمها unusual، ده اسمه prefix يعني مقدمة. The noun health كلمة health الاسم can be an adjective by adding ممكن تتحول لصفة عن طريق عايزين بقى كلمة صحي تبقى healthily healthed healthing healthy بالواي طبعا هتبقى healthy، دي الصفة من health. بعد كده هنا عندي جزء القواعد بيقول لي the plan is الخطة تكون exciting excited excite excites. احنا قلنا طبعا ان الصفات اللي بتنتهي ب ing بيكون الاسم او الشيء هو اللي مسبب الصفة للآخرين، يبقى the plan is exciting. The town a new sports center next year العام القادم. العام القادم ده مستقبل، واحنا عندنا طبعا عشان احنا نعمل مركز رياضي لازم يكون فيه ترتيب، واللي بيستخدم في الترتيبات ايه هو؟ طبعا المضارع المستمر build built is building builds طبعا is building، اكيد مرتبين عشان يعملوا مركز رياضي. volunteers المتطوعين flowered in the park next month نفس الفكرة هيزرعوا وردة، اكيد مرتبين. plant are planting planted plants طبعا are planting. Today's math lesson درس النهاردة was very كان نقط interest interested interest interesting اللي خلصانة ب ing معناها ان الفاعل مسبب الشعور للآخرين، مش معناها انا حاسس بالصفة، يبقى طبعا interesting اللي خلاني interesting السبب ايه؟ درس الرياضة بتاع النهاردة. I was very when I came first انا كنت نقط لما طلعت الاول. surprise surprising surprise surprised طبعا أنا شعور داخلي خاص بيا طبعا يبقى نستخدم الصفات اللي بتنتهي بإيدي. This new city is there are many great buildings here المدينة سببت لي شعور اللي هو amaze amazement amazed amazing اللي هو طبعا الروعة اللي هو amazing. Salma dinner now she can't help you with your homework now مضارع مستمر am و is و are زائد الفيرب زائد ing سلمى مفرد يبقى is cooking. I was so I stopped watching that match الشعور هنا خاص بيا يعني أنا شاعر بالصفة يبقى محتاجين صفة بتخلص بإيدي. أنا كنت نقط poor
boredom اللي هو السام والضجر طبعا شاعر بالضيق أو بالملل bored. حسن was when he knew that the match was cancelled. حسن كان not لما عرف إن الماتش cancelled اتلغى. يبقى الشعور هنا بحسن disappoint appointing disappointment. شعور حسن الداخلي كان disappointed يشعر بالإحباط. بعد كده عندي correct تصحيح خطأ. I was disappointed to hear that a community center was closing. أنا أشعر يبقى طبعا صفة أنا حاسس بيها مباشرة appointed. حط إيدي. وائل is interested. He lives in a boat. عايش على boat يعني إيه؟ قارب. وائل برضه هيبقى طبعا interested. That's a very interesting building says the architect. المبنى مبنى طبعا شيق يبقى interesting. The children are very excited because they have a new toy. جابوا لعبة جديدة يبقى كانوا متحمسين. الأطفال excited ده شعورهم. My mother prepare now for tomorrow's party. لحفلة غدا. في استعدادات. الأم يبقى مضارع مستمر is preparing. I was when I saw the number of people in the stadium. لما شفت عدد الناس amazing. لا طبعا ده شعور خاص بيا أنا هوت amazed. The trip to the high dam was very excited. الرحلة سببت شعور لينا انها خلت exciting. أيمن booked the ticket. he طالما حجز تذكرة يبقى عمل ترتيبات يبقى عايزين مضارع مستمر اللي هي هتاخد is وtravel هتبقى traveling. It was boring to watch the same film twice. إنه كان من الممل boring. What they do for the meeting next Sunday. اللي احنا قلنا الاجتماعات وأعياد الميلاد والمناسبات الخاصة كلها مضارع مستمر am و is و are. زائد الفيرب زائد ing. بس هنا what هتاخد طبعا عندنا زي هتاخد are وأدي they و do هتبقى doing. What are they doing. عندي هنا تمرين على الدرس الأول والتاني. محادثة بين مجدي wants to join a charity مؤسسة خيرية and asks his friend حمدي about his opinion. وسأل زميله حمدي عن رأيه. Good evening حمدي. I want to ask you for advice. عايز منك نصيحة. Are you free؟ هل أنت فاضي دلوقتي؟ قال له not. What do you want؟ يبقى طبعا قال له of course أو okay sure. I want to do volunteer work. عايز أعمل عمل تطوعي. قال له حاجة. قال له you should join a charity. يبقى ماذا يجب أن أفعل؟ What should I do؟ أعمل إيه؟ قال له حاجة. قال له you can go there. روح هناك and fill in a form to join them. واملى استمارة. يبقى أعمل إيه أول حاجة؟ يبقى what can I do first. أعمل إيه في الأول؟ Do you know any charity in our neighborhood؟ هل تعرف أي مؤسسة خيرية؟ قال له not. قال له can you come with me؟ يبقى طبعا قال له yes I do. ممكن تيجي معايا برضو ممكن يقول له sure أو of course بالطبع أو بالتأكيد. بعد كده عندي سؤال الاختيارات 10 جمل وده هنا مكاننا. دول هناخدهم واجب هقراهم معاكم وهكمل أنا باقي التمرين معاكم. يا ريت ما ننساش نكتب اسمنا والمحافظة. Good people often. الناس الجيدة دايما. A difference in their neighborhood. بيحدثوا تغيير. حلناها من شوية. Make do encourage get. يا ترى كلمة difference بتاخد ايه اللي هو يحدث تغيير. The initiative المبادرة has helped more children. شجعت الأطفال to have a better by building a school. عن طريق بناء مدارس. يبقى ساعدت الهيلث education situation neighborhood. It's better to buy your needs from. من الأفضل أن تشتري احتياجاتك من نوع shops to encourage them. أنت تشجعهم. Local strange foreign remote. نجيبها من أماكن طبعا محلية. I that he will come early as usual. أنا نقط إن هو هيجي بدري كالعادة. Respect expect accept accept. Young people help too. الشباب بيساعدوا. Food to the poor in our community. Put يضع deliver diver plan. شوف هيعملوا ايه للطعام في المجتمع بتاعنا للناس الفقيرة. الشباب بيعملوا ايه؟ اكيد بيروحوا يوصلوه او يسلموه للناس الفقراء. Number 6. What fact might. ما الحقيقة لربما you about the decent life initiative. Expect يعني يتوقع. Solve يحل. Plan يخطط. Surprise
يدهش أو يندهش. طبعا ما الحقيقة what fact might surprise you about إيه اللي أدهشك في مبادرة حياة كريمة. I live in a great community. أنا عايش في مجتمع رائع. There are lots of sports. في رياضات كتيرة for young people there. Theaters مسارح. Volunteers متطوعين. Lines خطوط طبعا أو رسومات. Activities أنشطة رياضية. Their flat next weekend الأسبوع القادم. Where متنفعش مع الماضي طبعا ده مستقبل. are painting مضارع مستمر. wait برضو ماضي. are painted ده مضارع باسف طبعا. are painting هيلونه. we project next week مشروع الأسبوع اللي جاي. are started are going to start برضو المضارع المستمر. The walk over the mountains was beautiful but it was very المشي فوق الجبل كان جميل لكنه كان tiring tires طبعا it was very كان متعبا tiring لأن هو هنا المشي هو اللي سبب لنا الشعور بالصفة دي. بعد كده عندي correct. The players اللاعبين play an important match next week عندهم ماتش مهم الأسبوع اللي جاي يبقى are playing. Rania clean her room tomorrow. It's arranged. طالما في كلمة arranged أو prepare يبقى مضارع مستمر يبقى is cleaning. It was really surprising to know that you failed your exam. طبعا surprised. It's a very excited film. إنه فيلم exciting. I'll watch it again. هشوفه مرة أخرى. Strange غريب. Disabled ذوي احتياجات خاصة. Facilities تسهيلات. Pavements أرصفة. Community مجتمع. I live in a great أنا عايش في great community مجتمع رائع. There are lots of sports activities في أنشطة رياضية for young people للشباب such as volleyball كرة الطايرة and tennis clubs وأندية تنس. There are also many local for people of all ages. في local strange disabled طبعا facilities تسهيلات محلية لكل الأعمار including a great theater مسارح and history museum ومتاحف. Our roads have wide الشوارع بتاعتنا فيها wide pavements أرصفة واسعة. So it's not a problem for مش مشكلة للنوت people to travel around طبعا للناس اللي هم disabled ذوي الاحتياجات ان هم يتحركوا براحتهم خالص. بعد كده هنا بيقول لي بداية درساته الرابع I read an interesting about the new museum عن المتحف الجديد. I read leaf يعني ورقة شجر. meeting اجتماع. station يعني محطة. leaflet يعني كتيب أو منشور عن المتحف الجديد. They put some in the park for people to sit عشان الناس تجلس عليها. on for a rest. tables ترابيزات. benches مقاعد. beds أسرة. games ألعاب طبعا حطوا benches. I listen to many local radio on my phone أما أسمع لمحطات راديو. decisions قرارات. situations مواقف. note sport لوح إعلانات طبعا. stations يعني محطة راديو. There is an article about my school in the local في مقالة عن مدرستنا في اللوكال newspaper الجريدة. neighbors الجيران. benches مقاعد. leaflets منشورات طبعا في newspaper. Tourists are always pleased by of the Egyptians السياح بينبهروا بيبقوا مبسوطين جدا. الميزة اللي عند المصريين بقى weakness ضعفهم. darkness ظلامهم. kindness طيبتهم. illness مرضهم. I was disappointed to see that on the walls of the town hall. أنا كنت محبط لما شفت نقط على الحوائط بتاعة التاون هول يعني قاعة المدينة أو الصالة اللي موجودة في المدينة. leaflet كتيب أو منشور. جرافيتي اللي هو طبعا الرسوم اللي احنا بنقول عليها جرافيتي بالإنجليزي اسمها جرافيتي. ولا نتورك ولا سيرفيس طبعا لما شفنا الجرافيتي مرسومة على الحيط. When we arrived at my grandparents' house لما وصلنا بيت أجدادي they came outside to note us جم علشان greet يحيونا. need يحتاج. plant نبات. bleed ينزف طبعا greet. It was sunny كان الجو مشمس. so we were surprised اندهشنا by the note of the forest بسبب النقط بتاع الغابة. كانت الدنيا مشمسة لكن الغابة من جوه كانت darkness كانت ظلام. kindness طيبة. illness مرض. weakness ضعف طبعا كانت darkness. The teacher will put a message about the new art class on the المدرس هيحط رسالة عن الكلاس الجديد بتاع الرسم
هيحطها فين؟ في البارك، في البنك، على النوت سبورت، على النوت. هيحطها طبعا على اللوحة الإعلانات اللي هي النوت سبورت. بعد كده هنا بيقول لي after finishing school، بعد ما ننهي مدرسة أو خلص مدرسة. he started his own، بدأ neighbor جاره الخاص، business عمله، traffic ازدحام مروري أو المرور، darken الظلام، طبعا بدأ البيزنس الخاص بيه. you are rich what will you buy include يتضمن أو يشمل imagine تخيل إن أنت غني هتعمل إيه أو هتشتري. find يجد، pay ادفع، طبعا imagine يعني تخيل. when you meet someone for the first time لما تقابل حد لأول مرة you can say to meet you ممكن تقول له ايه؟ afraid خايف ان انا شفتك، pleased مسرور لرؤيتك، local محلي، terrible فظيع، طبعا pleased يعني مسرور لرؤيتك. thanks my elder brother بفضل اخويا الكبير I could achieve my goal and be a surgeon واصبحت surgeon يعني جراح. thanks for with about to طبعا بفضل يعني thanks to. my neighbor's house المنزل بتاع جيراننا covered painting and writings مغطى بالرسومات والكتابات. covered in of about at مغطى بيه يعني covered in. me a call if you need help talk do give send اديني call يبقى give me a call. there is a lot of building in Egypt أماكن تاريخية. history اللي هو من التاريخ، historian المؤرخ نفسه اللي بيكتب، historic يعني تاريخي تصف المباني، historical برضو تاريخي لكن historic مع المباني أو مع الأشياء. he is very old هو كبير جدا. sure he has a lot of هو لديه المزيد من experiments تجارب علمية، experience خبرات أو تجارب حياتية، experts خبرات أو خبير، darkness يعني ظالم مظلم، experiences يعني تجارب حياتية. بعد كده هنا بيقول لي the opposite of ill عكس كلمة مريض is will سوف، واللي بصحة جيدة، wall حائط، wheel عجلة، طبعا will اللي هو بخير. kind has the same meaning of معنى كلمة kind unkind ده عكسها. afraid خائف، frightened مرعوب، friendly ودود، طبعا friendly. mean to say hello to someone تقول لحد hello. greet يحيي، great عظيم، grow يزرع، cover يغطي، طبعا greet. we add nest to the word week to form a عشان نكون nest دي لما تتحط الويك تعمل verb تعمل فعل ولا noun اسم اللي هو الضعف، adjective ولا تعمل صفة ولا adverb ظرف، طبعا تعمل noun. the prefix يعني المقدمة اللي نحطها give the opposite of pleasant كلمة pleasant يعني صار، عايزين نحط لها حاجة نخليها غير صار. غير صار يعني ايه بقى؟ unpleasant IR MN طبعا اسمها unpleasant اللي هي غير صار. بعد كده هنا عندي page 161 we know at the walls نحن نقط الحوائط which are covered in graffiti and old posters مغطاة بالجرافيتي والold posters are painted are going to paint paints طبعا احنا كده هنعمل are going to paint اللي هو المضارع المستمر بيعبر عن الخطط والنوايا والقرارات. طبعا عشان الحوائط دي مغطاة فاحنا هنضطر ان احنا نعمل paint ليها. what are we about it am with are going to والمصدر يبقى going to do about it احنا نعمل ايه في هذا الشيء. what is going next Saturday السبت القادم am with are going to والمصدر to happen happens is happening طبعا to happen. volunteers are going to بيجي بعدها المصدر up the park cleaning cleans cleaned clean طبعا ينظف. the manager meeting next Sunday plan وطالما في خطة طالما في كلمة plan أو كلمة decide أو كلمة intend أهو plan شرحناهم في الفيديو و decide و intend يبقى على طول am و is و are going to is going to hold will hold held is holding هيقيم اجتماع أو هيعقد. هبة intends أهو في كلمة intend to stay at home she يبقى am و is و are going to want isn't going to didn't doesn't منفية مفيش أي مشكلة مش هتعمل الحاجة دي أنا مش هتخرج. أحمد decided عندنا كلمة decide برضه يبقى جاب plan و intend و decide to start his own business he a clothes shop will open opens is going to opening طبعا is going to open هيفتتح. بعد كده بيقول لي they aren't going to their time watching TV محتاجين برضو مصدر wasted wasting wastes طبعا المصدر waste يضيع. نور going to sleep early
am with و are going to. نور تاخد doesn't isn't hasn't never طبعا isn't going to. The street شارع going to be closed on Saturday هيغلق. street ياخد is يبقى is going to سوف يغلق. How are you going to المصدر من encourage يعني يشجع. A famous architect مهندس معماري is going to المصدر من talk. The Shakespeare play مسرحية ويليام شكسبير كينج لير going be at the theater at 6 p.m. هتتعرض الساعة 6. المسرحية مفرد يبقى هتاخد is going to be هتكون الساعة 6 معروضة في المسرح. It's cloudy it's not will rain. الكلاود احنا قلنا سحب يبقى مستقبل مبني على دليل. انت هتاخد is going to rain is going to وهنكمل طبعا بكلمة rain. What are you going to doing المصدر من doing do. My father won't stay in Cairo next summer it's his plan خطته. طالما خطته يبقى am with were. الأب مفرد ياخد is والجملة منفية يبقى isn't going to. أشرف decided to paint his plan جاب لي يقرر يبقى he a painter هيجيب حد يدهنها يبقى he is going to والمصدر كلمة call. My mother intention نية ماما جايب كلمة ينوي اهو is to help me study. She will explain this lesson for me يبقى she is going to هي سوف explain this lesson for me هتشرح الدرس ده ليا. بعد كده عندي تمرين على الدرسين مع بعض التالت والرابع. Soha is telling your sister Maya about a novel she has read عن رواية هي قريتها. What are you doing Soha هتعملي ايه يا سوها؟ هترد طبعا عليها سوها هتلاقي حاجة هتلاقي novel that's great. نقط هتلاقي I started reading it last week أنا بدأت الأسبوع الماضي. نقط هتلاقي the writer is called الكاتب اسمه تشارلز ديكنز ده مؤلف عظيم هو ويليام شكسبير واللي مؤلف لنا قصة ديفيد كوبرفيلد اللي موجودة في اليونت ده. What is the title of the novel ايه عنوانها؟ هتلاقي حاجة هتلاقي أوليفر تويست هي اسمها أوليفر تويست. Is it an exciting novel هل هي رواية رائعة؟ هترد طبعا عليها. تاني What are you doing سهى انت بتعملي ايه؟ هتلاقي novel يبقى I am عشان are you يبقى I am reading أنا بقرأ ايه بقى novel يعني رواية. تلاقي novel that's great ساعتها سؤال تلاقي I started reading يبقى متى when وعند started فعل ماضي يبقى did والI تحول إلى you يبقى when did you start متى أنت إيه بدأت reading it متى بدأت في قراءتها. نقطة لا the writer is called الكاتب اسمه تشارلز ديكنز يبقى طبعا what is the name of the writer أو what is the writer called ما اسم الإيه الكاتب. what is the writer الكاتب يدعى أو يسمى called هتلاقيها طبعا على اسمه. What is the title of the novel ايه عنوانها؟ نقط Oliver Twist يبقى عنوانها Oliver Twist ده العنوان بتاعها. Is it an exciting novel هل هي رائعة؟ Of course بالطبع أو بالتأكيد. ندخل على سؤال الاختيارات. The girl gave the thief her bag fear من الخوف for in about of خوفا طبعا اللي هي عندما لما نشعر بالخوف كلمة fear ديت في خوف بتاخد am fear. My father is busy today مشغول because he has a lot of عنده volunteers متطوعين nephews ابن الأخ neighbors جيران meetings طبعا عنده اجتماعات. They will move their new flat next month هينتقلوا لشقة جديدة move to هيعزلوا يعني of with up يعزل اسمها move to. Deaf people always communicate الناس الأصمة تتواصل communicate لها حرف جر بتاعها each other in sign language بلغة الإشارة. communicate on for with for طبعا يتواصل communicate with. We will remove the on the wall of the important buildings they are very bad. remove يعني هنزيل اللي نقط على الحيطان اللي على الحيطان ideas أفكار volunteers متطوعين bricks يعني طوب graffiti اللي هي الرسوم طبعا المرسومة اللي هي احنا بنقول عليها جرافيتي بس بالانجليش جرافيتي. To keep in means to remember to keep in minute ده fear خوف mind يصلح mind to keep in mind يعني تظل تتذكر. Do you with other people in your community هل انت تتواصل مع الناس collect encourage correct communicate يعني يتواصل مع. بعد كده هنا بيقول لي Randa a new gold ring next week
gold ring يعني خاتم ذهب جديد الأسبوع اللي جاي. is bought is going to be bought is going to buy bought طبعا ده passive يبقى is going to buy هتشتري. what are those dark clouds؟ ايه السحب دي؟ I think طبعا ده دليل، وطالما دليل يبقى rain is going to rain، ولا will rain ده لو مفيش دليل is raining ده مضارع مستمر في الترتيبات. we are going to زائد المصدر to start to starting starting طبعا to start. بعد كده عندي هنا سؤال التصحيح. be you going to buy that flat؟ طبعا be بقى am with و are اليو هتاخد are you. what time ما الوقت is going to مصدر يبقى finish، يعني ايه finish؟ يعني ينهي. what are we go to do about it؟ اسمها am و us طبعا going to about it. مروة going meet her friend علا at the club it's her decision ده قرارها، يبقى مروة is going to meet her friend هتقابل الفريند بتاعتها يعني هتقابل صديقتها. بعد كده عندي كلمة treat شوارع interested مهتم pollution تلوث plant نبات go يذهب. we know we need more trees احنا محتاجين أشجار كتيرة. a few of us are going to some trees along the هيزرع plant يعني نبات أو يزرع يبقى plant، هنزرع بعض الأشجار along the على طول streets إلى الشوارع. it will reduce ده هيقلل not and also encourage هيقلل pollution اللي هو التلوث. more visitors to come to our town who is not من نقط لسه طبعا في باقي in joining our project اللي بتاخد in في دول go interested مين اللي مهتم يشترك معانا في المشروع ده in joining our project. بعد كده بيقول لي أحمد is not at school today because he is ill لأنه مريض ولا illness مرض طبعا ill. volunteers are clean up the park at 9 am with are going to زائد المصدر up the park. بعد كده عندنا ايميل متجاوب في نهاية الكتاب. بعد كده هنا بيقول لي not enter the website secondly fill in the form not بعد كده ثانيا يبقى قال له أولا ادخل على الموقع ثانيا املى الاستمارة. فين بقى كلمة أولا؟ furthermore علاوة على ذلك اللي هي بتساوي and علاوة على ذلك firstly يعني أولا however ومع ذلك then ثم طبعا firstly. to not we are looking for builders to help us complete the building اللي هي وأخيرا اسمها to contact greet introduce to conclude طبعا to conclude. is the state of feeling or showing pleasure حالة السرور والمتعة. weakness الضعف happiness السعادة illness المرض darkness الظلام طبعا happiness. she was ill كانت مريضة she went to the club this morning كانت عيانة وراحت النادي ده طبعا تناقض. طب مين روابط التناقض؟ احنا قلنا but و however. في however furthermore و in addition زي بعض و in addition to زيهم بس بيجي بعدها verb زائد ing ده بيساوي ده الاتنين مستبعدين وده بيجي بعده verb زائد ing يبقى يا اما however يا but. ولو جاب لي but برضو مش هتنفع لان but ما بيجيش بعدها كوما اللي بيجي بعدها كوما however. I would like to myself I am your new teacher Miss ليلى أنا عايز أقدم نفسي ليك وأنا المدرسة الجديدة. I'd like to meet أقابل نفسي paint ألون نفسي introduce أقدم greet يحيي طبعا introduce. You usually use language with people you don't know الناس اللي ما نعرفهمش بنستخدم معاهم لغة formal رسمية ولا informal غير رسمية. طبعا ما نعرفهمش يبقى formal. لو ما فيش don't كنا قلنا ايه informal. unsuitable يعني غير مناسبة و local يعني محلية. when you write a you can use the expression to summarize. to summarize يعني وأخيرا أو تلخيصا للموضوع ده بنستخدمه في الانترودكشن في المقدمة greeting التحية conclusion الخاتمة contrasting في التناقض. طبعا التعبير بتاع to summarize تلخيصا لهذا الموضوع يبقى ده conclusion. use not language with your family and friends مع العيلة والأصدقاء نستخدم لغة formal ولا informal؟ طبعا مع العيلة والأصدقاء informal غير رسمية. foreign يعني أجنبي و sign يعني علامة. I think the museum will become a tourist for Egypt هيبقى جذب سياحي للمصريين. reaction رد فعل result نتيجة attraction يعني جذب reason يعني سبب طبعا attraction يعني جذب سياحي.
not can be practiced on water when it's windy. ممكن يتمارس على سطح الماء لما يكون الجو فيه رياح. رياضة الويند سيرفينج ركوب الأمواج. swimming السباحة. فولي الكرة الطاير. running الجري طبعا wind surfing. if you are interested to come with me لو انت مهتم تيجي معايا please not me. introduce قدمني. contact اتصل معايا. communicate بتاخد with. summarize يعني يلخص طبعا. contact me يعني تواصل معي. شيرين is a friend of صديقة ليا. I me my mine friend of mine ضمير ملكية. بعد كده هنا بيقول لي not conclude good always wins اللي هو أخيرا with at in to طبعا اللي هي بتاخد حرف جر to كلمة conclude. what is the problem not your bike باسم ايه مشكلة دراجتك أو المشكلة موجودة في الدراجة with for of by طبعا with. Noah works a volunteer in a community charity بتعمل كمتطوعة like as so such طبعا as. he is so hungry هو جعان. he is eating a horse as so that like طبعا like كما لو أنه horse حصان. بعد كده بيقول لي right is the synonym of مرادفها يعني تساوي كلمة right يعني صحيح أو يمين. correct صحيح. light مضيء. left يسار. formal رسمي طبعا correct. the opposite of official official يعني رسمي عكس كلمة رسمي is informal اللي هي طبعا غير رسمي. suitable مناسب. warm wrong طبعا informal. the adjective warm can be an adverb by adding ازاي نحول كلمة warm لظرف نضيف لها ed ing er ly طبعا معظم الصفات بتتحول بإضافة ly ما عدا الشيء زي good will fast hard. to give the opposite of the word formal عكس كلمة formal we add the prefix بنحط لها من قدام ايه عكس formal in on this طبعا informal. the word firstly is a كلمة firstly تعتبر verb فعل ولا adverb ظرف ولا pronoun ضمير ولا adjective صفة طبعا تعتبر adverb يعني ظرف أو حال. بعد كده هنا بيقول لي Dareen is really enjoying the book هي تستمتع بالكتاب حقا أو فعلا. it's very exciting ولذلك هو شيق ولا أنه طبعا because أو as. هبة thought that Angie was ill كانت تعتقد أن أنجي مريضة. she was surprised to see her at school ولذلك اندهشت لما شافتها في المدرسة مش لأنها شافتها. كمال swam all along the beach كان يعوم على الشاطئ where was very tiring طبعا غير عاقل يبقى which was very tiring. I lived in the house was built by granddad الذي بني بواسطة جدي which was built by my granddad. عندي هنا محادثة بين أيمن ومصطفى. أيمن is introducing his brother بيقدم أخوه عمر to his friend مصطفى. hello مصطفى this is my brother عمر ده عمر. راح مصطفى قال لعمر hello أيمن ازيك يا أيمن. not how do you do عمر يبقى طبعا لطيف ان انا شفتك ممكن يقول له nice to meet you لطيف ان انا قابلتك. how do you do لما واحد بيقول لي how do you do برد اقول له برضو how do you do اللي هي كيف حالك عند مقابلة الشخص الأول مرة. where are you going انت رايح فين قال له حاجة قال له we are going to the supermarket too يبقى هنا قال له to the supermarket واحنا برضو رايحين زيك فين السوبر ماركت. قال له حاجة قال له to buy some groceries هنجيب بقالة يبقى لماذا why. قال له حاجة قال له of course you can join us يبقى ممكن انضم ليكم can I join وليكم أنتم طبعا اللي هي كلمة you. when I met my teacher لما قابلت المدرس he not me warmly told أخبرني بدفء spoke تكلم greeted حياني shouted يعني صرخ طبعا greeted. we used to conclude أخيرا to write a at the end of the topic عشان نكتب introduction مقدمة conclusion خاتمة greeting تحية result نتيجة طبعا conclusion. we can use when we leave someone لما نسيب حد لما يبقى مع حد ونسيبه نقول له please ده مسرور باي مع السلامة good evening hi طبعا باي. you can use good morning as a in the morning good morning نقولها كإيه في الصباح conclusion خاتمة introduction مقدمة greeting تحية reason سبب طبعا في الصباح دي تحية greetings. بعد كده بيقول لي I can't find my English book أنا مش لاقي كتاب الإنجليزي. I will look it in the living room يبحث عن اسمها look at for after up look up يبحث عن كلمة في قاموس look after يعني يعتني بيه look for يعني يبحث عن و look at يعني ينظر إلى.
My mother asked me not to. مامتي طلبت مني the same thing when I make a mistake. لما ارتكب خطأ. I shouldn't repeat my mistakes. المفروض ما اكررش اخطائي. يبقى قالت لي not to do, make, have, forgive يسامح ألا ارتكب نفس الأخطاء. يبقى do the same mistake. My teacher liked my research. حب البحث بتاعي but he asked me to extra information. معلومات إضافية about the topic. كان عايزني أنا أضيف. lend يسلف, buy يشتري, add يضيف, advertise نعلن. with us next Monday مستقبل. where ده ماضي, did ده برضه ماضي. do you travel ده مضارع بسيط مع المواعيد في المستقبل. are you going to travel. I my father's cars tomorrow مستقبل برضه. am washed ده passive, wash مضارع بسيط. I'm going to wash, washing طبعا لا ده verb ذات ing. يبقى I'm going to wash my father's car tomorrow غدا. Number 10. What about the town hall? Are you are طبعا ما تنفعش مش مترتبة. ده استفهام المفروض يبقى بعدها are you. are going ناقص you. are going you to do لا are you going to do طبعا انت ناوي تعمل ايه. help يساعد, go يذهب, repair يصلح, furthermore علاوة على ذلك, proud يعني فخور. Firstly, let me see. دعوني أقول how we are of the castle. طبعا how proud. احنا فخورين جدا of the castle in our town. احنا عندنا قلعة. However, it now needs some work. محتاجة عمل. At our community meeting في اجتماعنا we decided to improve the castle. هنحسنها. We are going to get some builders to knock the walls. يعملوا ايه الحوائط repair. Not children. Furthermore علاوة على ذلك أطفال at the school are going to help. هيساعدوا في إن هم clean up the rubbish. هينضفوا الإيه القمامة. Furthermore أخدناها وشرحناها. علاوة على ذلك بتساوي in addition وبرضه معاهم in addition to. بس in addition to بيجي بعدها الverb ذات ing. بعد كده هنا عندي اختبار على اليونت. أشرف is meeting a tourist in the Egyptian museum. قابل سائح في المتحف المصري. Welcome to Egypt. How do you do. قال له hello. احنا قلنا لما حد بيقول لي how do you do ممكن ارد اقول له how do you do. ممكن اقول له nice to meet you هنا عشان ما فيش علامة استفهام. او pleased to meet you. قال له حاجة. قال له I am from Italy. انا من ايطاليا. يبقى where are you from. من اي بلد انت. قال له I am from Italy. قال له حاجة. قال له I'll stay for a week. أنا همكث هنا أسبوع. يبقى how long. كم طول المدة. will you stay. Is this your first visit. Is this your first visit. هل دي أول زيارة ليك. قال له حاجة. I have come here 3 times before. ده أنا جيت 3 مرات. يبقى no. What's your opinion about the Egyptian people. رأيك في المصريين. قال له حاجة. really I like them very much. يبقى ممكن أقول له they are very helpful, very kind, very polite. طيبين عاطفين. أنا بحبهم جدا. بعد كده عندي comprehension القطعة. Firstly, we all love our children's library. بنحب مكتبة الأطفال. However, it now needs some work. محتاجة بعض الأعمال. The children don't like it. مش حابينها اللي هي طبعا المكتبة anymore because it looks old. شكلها قديم and need painting. ومحتاجة دهانات كتير. We want to encourage children. محتاجين نشجع الأطفال to use the library again. يستخدموا المكتبة تاني. At our community meeting في اجتماعنا we decided to improve the building. قررنا نحسن المبنى. We want to invite people to help us. عايزين ناس تساعدنا. We got some ideas from the مشروع السعادة community project. جات لنا أفكار في مشروع السعادة. There are many photos of this project. في صور كتير. Every year a group of people go to Hesia near أسوان. بيروحوا مدينة هيسيا بالقرب من أسوان. To paint the houses. يلونوا المنازل in colors بألوان of happiness. توحي بالسعادة. We are going to do the same thing here. هنعمل نفس الشيء هنا. It will make our library look exciting. هيخلي المكتبة رائعة. Furthermore علاوة على ذلك the library will become a tourist attraction. هتبقى تمثل جذب سياحي. To conclude أخيرا we are looking for volunteers. محتاجين متطوعين to help us plan. نخطط and complete the project ونكمل المشروع. أول سؤال معانا و explain يعني اشرح. Why the children's library. ليه المكتبة need some work. Give to reason. عايزين سببين. reason يعني سبب و to يعني 2. سببين ليه المكتبة محتاجة شغل. في السطر التاني because it looks old
and needs painting. ده رقم واحد، ده للسببين، لأنها قديمة و needs painting ومحتاجة إنها تندهن. السؤال اللي بعده بيقول لي what is the relation، ما هي العلاقة between the library and the house in مشروع السعادة، بين المكتبة والمنازل في مشروع السعادة. طبعا هم عندهم same ideas، عندهم نفس الأفكار. تعالوا نشوفها في القطعة. هنا العلاقة، هنا بيقول لي we got، احنا طبعا نقول they got لأنهم يملكوا some ideas from the مشروع السعادة community project، عندهم بعض الأفكار. السؤال التالت بيقول لي in your point of view، من وجهة نظرك. Are libraries important؟ هل المكاتب مهمة؟ Sure, of course, yes. Why؟ ولماذا؟ طبعا they لها أهمية كتيرة. give بتعطي للchildren، الأطفال، ممكن a chance، الفرصة to read، إن هم يعملوا يقروا and get more information، ويحصلوا على على معلومات. ممكن أقول about things، عن الأشياء اللي حواليهم. The passage is about، القطعة عن renewing، إعادة تجديد the children's library، المكتبة، voluntary work، العمل التطوعي، our community، مجتمعنا، مشروع السعادة. طبعا العنوان الرئيسي تجديد مكتبتنا. The underlying pronoun at refers to it، بتشير، قلناها واحنا بنقرا البروجكت. community، painting، library، طبعا المكتبة. Which of the following was mentioned، ذكر in the passage. The idea to make the library attractive، فكرة ان احنا نعمل مكتبة، ده فكرة جذابة. Asking for volunteers to help them، نطلب متطوعين يساعدوا. Painting a house in colors of happiness، نلون بيوت. The location of the library، موقع المكتبة، طبعا asking for volunteers، طلب متطوعين. بعد كده عندي سؤال الاختيارات. We should take part in our community، احنا لازم نشترك في الكوميونيتي. مسج، رسائل، shops، محلات، events، أحداث، accident، حوادث، طبعا في الأحداث اللي بتحصل في المجتمع بتاعنا. All people should have opportunities، لازم يكون عندنا different، فرص مختلفة. difficult، صعبة. remote، بعيدة. equal، يعني فرص متساوية. It was very to sit under the tree drinking some tea، لما تقعد كده تحت الشجرة تشرب شاي، ده شعور pleasant، يدعي بالسرور. pleased، مسرور. violent، عنيف. disappointed، محبط، طبعا pleasant. We all often listen to our local radio daily، بنسمع المحطة بتاعت الراديو كل يوم. pavement، رصيف. platform، رصيف شارع. رصيف قطار ورصيف شارع. station، محطة. road، طريق، طبعا station. your brother or sister son، ابن الأخت أو ابن الأخ. is your cousin، اللي هو ابن عمك، ولا بنسميه nephew، ابن الأخ. uncle، عم. parent، أحد الوالدين، طبعا nephew. أحمد is not at school today، أحمد مش في المدرسة النهاردة. because he is good، لأن هو جيد. careful، حريص. ill، مريض. well، بصحة جيدة، طبعا لأنه ill يعني مريض. بعد كده هنا بيقول لي I was very to learn how many people didn't have enough money. هنا الشعور خاص بيا، أنا حاسس بالموضوع ده، يبقى أنا surprised ولا surprising؟ طبعا كنت مندهش surprised. What time delivered the new washing machine؟ مستقبل. What time they are، طبعا ما ينفعش الاستفهام يجي بعدها فاعل. Are they، دي كده مظبوطة. were ده ماضي. they were مش مترتبة وماضي، يبقى are they going to. أحمد intend، طالما في كلمة intend أو كلمة decide أو كلمة plan، يبقى على طول أروح على am و is و are going to. أميرة intends to fix her broken laptop next week، ناوية تصلح اللابتوب. This means that she is going to fix، she fixed، she was fixing، she fixes، طبعا going to fix. The community center، المركز المجتمعي، closed on Saturday next week، هيقفل الأسبوع اللي جاي. is going to، is going to be، is going to being، طبعا is going to be closed، هيكون مغلق الأسبوع القادم. بعد كده هنا عندي تصحيح. when they going on shopping، when طبعا يجي بعدها فعل مساعد are، عشان am و is و are. they going لازم يجي معاها to. where you go to watch the match tomorrow، نفس النظام، اللي هو هتاخد are. you are، where are you going to. أدهم go to take an English course next summer، أدهم مفرد يبقى is going to موجودة خلاص، يبقى is going و to موجودة. I not going travel to الأقصر، يبقى I am
not going to يعني أنا مش هسافر. elderly كبار repeated مكرر pinch مقعد greet التحية along بطول. I'd like to say thank you to the young woman عايز أشكر للشابة who helped me yesterday. I was walking أنا كنت بتمشى not the pavement على الطريق along the pavement. When I suddenly felt very tired حسيت بالتعب. I am not you see طبعا زي ما انتم شايفين ان انا elderly انا كبيرة. A young woman saw me شافتني and not me warmly حيتني بطريقة دافئة. She encouraged me to sit down on a وقالت لي اجلسي على البنش and have a rest وان اخد راحة. بعد كده بيقول today's math lesson was very I learned a lot أنا اتعلمت الكثير. حصة النهاردة كانت طبعا interesting. What are you going to بيجي بعدها المصدر do ولا doing to improve the park طبعا do. A person who made a difference in your community شخص أحدث اختلاف وده متجاوب في نهاية اليونت. بعد كده عندي تمرين خاص بطلبة الأزهر. There are a lot of sports في رياضات كتير activities أنشطة. This museum is amazing رائع. I don't like the sweetness of chocolate مش بحب الحلاوة اللي موجودة في الشوكولاتة. We use formal language اللغة الرسمية. كمال swam all along the beach عام بطول الشاطئ. There are so many old things here في حاجات هنا قديمة. I prefer salty food بحب الطعام المالح. With people we don't know الناس اللي احنا ما نعرفهاش. Which was very tiring كان متعب. For young people in the community للناس اللي في المجتمع. Social network service اللي هي خدمة social network. There are lots of sports activities في أنشطة كتيرة جدا for young people. The museum is amazing هناك في حاجات old. I don't like the sweetness of chocolate بحب salty. We use formal language with people we don't know. كمال swam along the beach وده خلاه tiring خلاه ايه متعب. correct تصحيح الخطأ. We were disappointed محبطين to see the calligraphy on the walls of our town لما شفنا فن الخط. لا طبعا graffiti الرسومات الجرافيتي على الحيطة. I read an interesting leaf about a new museum قرأت ورقة شجر. لا طبعا كتيب إرشادي leaflet. The park is going to am with are going to المصدر يبقى be close on Monday. You can use furthermore انت تقدر تستخدم علاوة على ذلك to write a conclusion عشان تكتب خاتمة. في الخاتمة بنكتب to conclude. That rubbish you can throw it انت تقدر ترميها up out away into يرمي بعيدا throw away. Everyone is happy everyone بتاخد فعل جمع ولما نيجي نشير ليها بنشير ليها بالجمع هنا بقى. Loving كله بيضحك. She is they are he is it is طبعا they are loving. Your task will مهمتك keeping vocab understanding language. Include contain consist invite طبعا تتضمن. Thanks coming to my party today. Thanks for شكرا على thanks to بفضل with on طبعا thanks for coming. We should take more cares of our buildings. Historical historic historian history مكان أثري طبعا historic building إنما historical متعلق بدراسة التاريخ. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحل. طبعا في ريفيو على أول 3 وحدات كام صفحة كده قليلين هحلهم برضو هسيبه لكم في صندوق الوصف مع رابط الشرح. يعني انت هتحمل او اسيب لكم تمام هسيب لكم في صندوق الوصف رابط المراجعه محلوله 3 صفحات هسيبهم لكم في صندوق الوصف اسفل الفيديو. ودلوقتي هنقول كل الناس اللي شاركت معانا لحد وقت تسجيل الفيديو وحابب اشكركم جدا طبعا على مشاركتكم واتمنى المشاركه تستمر والدعم يستمر. ودلوقتي جه ميعادنا طبعا مع الناس اللي شاركت في اجابه يونت 2 حل الوحده تاني لحد وقت تسجيل الفيديو. ودي طبعا كانت الاجابات كانت في صفحه 86 كانت nicest كانت than stronger easier than busiest the most easier worst عشان الناس برضو كانت بتقول لي مستر ابقى ايه حلهم لنا عشان نتاكد من الاجابات. دي مجموعه الاجابات وطبعا معظم الناس اللي هنقول اسمها دلوقتي كله حل اجابات ممتازه. عندي اول اسم معانا امنيه محمد النجار المنوفيه اجابات ممتازه يا امنيه. اسماء سعيد البحيره فاطمه محمد كله اجابات جميله جدا. ميدو شريف بني سويف شيماء سلام مصر زياد حسن الغربيه شروق عامر الفيوم مينا عاطف مكرم المنيا فادي عمر الاقصر رحمه مصباح الدقهليه
مروة ياسر عبد المحسن برضو الدقهلية. نور كيوت مصر. إسراء فرج طبعا المنيا. وعندي شهد كاتبة شهد بس من الشرقية. نادية محمد أسيوط. ملك محمد عبد الجليل كفر الشيخ. منى أيوب ياسين سوهاج. سلمى عمرو اسكندرية. كرولوس الصياد سوهاج. شروق حسن بني سويف. سلمى محمد عبد النبي الفيوم. راوية راشد سوهاج. محمد محمود أحمد فؤاد الدقهلية. سهام وليد الشرقية. جنة من مصر. أسماء أشرف البحيرة. شمس لطفي إنا. رنا السيد محمد سوهاج. أمير محمود فيوم. أحمد محمد حسين اسكندرية. زياد عصام فتح الله مش كاتب المحافظة. منى ناصر أسيوط. أميرة خالد القاهرة. مريم قشطة دمياط. هنا سليم دمياط. محمد عامر القاهرة. أحمد رأفت عادل الشرقية. آلاء مجدي الفيوم. هيام عادل عبد المؤمن الأقصر. رحمة الدبا سوهاج. آية هشام كفر الشيخ. حبيبة كفر الشيخ. نورهان محمد البحيرة. إسراء سعيد البحيرة. محمد كاتب محمد بس من أسيوط. ياسمين محمد كفر الشيخ. محمود السيد اليوبية. شيري وليد اسكندرية. سارة ياسر القاهرة. عمرو خالد حسني المنيا. شاهد أيمن مش كاتبة المحافظة بتاعتها. هدى علي عواد اسماعيلية. مصطفى محمد سليمان هنا. حابب أشكركم جدا وأشكر كل الناس اللي طبعا علقت على الفيديو والناس اللي على طول بتدخل تعلق. حابب أشكركم جدا جدا وأتمنى أن دعمكم يستمر لنا دايما، وانتظرونا إن شاء الله قريبا جدا يونت 4 مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.